باغيين. الدباغ هو مثال، هذا كان في الحبس، هذا كان في الحبس، خو هذا هو في الحبس، عائلات. هذا شغل كانت فيزيو عائلات فاميليات. قالوا واش قالوا؟ قالوا تحية الجزائر، قالوا تحية الجزائر. هذا واش قالوا؟ قالوا تحية الجزائر راهم في الحبس. اللي يقول تحية الجزائر ديوه الحبس. ما هذا شغل حبينا نكرهوا بلادنا، هنا ما كرهوهاش، هنا كدا نزيدو نحبوها اكثر واكثر وقعدوا نحبوها. كلمة الشعب قولوا ثبات، انا نقول لكم ثبات برك، هذا ما كان ثبات. الوحدة اساس، الوحدة هي الاساس والثبات برك. لازم ثبات ثبات. شوفوا لبلادنا، شوفوا الاجيال اللي جاية، شوفوا الاجيال اللي جاية، شوفوا المستقبل. قضية راهي خوتي كلمة الشعب، قضية ما راهيش لعبوا، قضية حساسة لمستقبل الاجيال. راهي مصير شعب، راهي مصير وليدي وليدك ولادك، راك فاهم؟ حاب يقول النضال نضال كيما ناضلوا جدودنا، ناضلوا هنايا. النضال jamais حبس في الجزائر، وقت يوغرطا مازال ما حبس النضال، وقت يوغرطا مازال حبس النضال حاليا دوكا، وماشي يحبس في الجزائر. النضال ماشي يحبس في الجزائر، هذه حتمية تاريخية، ماشي زعما قال انا شغل انا نجبدو من راسنا ولا قناعة، حتمية تاريخية في الجزائر ماشي يحبس النضال، والنضال ما يحبس.